بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فكنا وقفنا في الحلقة الماضية عند قول الله تبارك وتعالى: وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. هذه الآيات استطراد من الله تبارك وتعالى لبيان عظيم صفاته سبحانه وتعالى، وأنه الرب الإله الخالق لكل شيء، المبدع لهذا الخلق كله سبحانه وتعالى، وهو بالتالي الذي يستحق وحده العبادة، وأن ما يعبد من دونه مما لا يخلق شيئا ولا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا باطل. وهو الله سبحانه وتعالى. يوجه الله تبارك وتعالى يعني نظر عباده إلى صفاته سبحانه وتعالى: هذا هو ربكم الذي هذه صفاته، وبالتالي هو الذي يستحق وحده العبادة سبحانه وتعالى، وهو الله. وهو الذي أنزل من السماء ماء المطر فأخرجنا به نبات كل شيء، كل أنواع النباتات مختلفة الألوان والطعوم والخصائص والأشكال والمنافع الهائلة المتعددة. أكثر من يقول علماء النبات أن أكثر من 2 مليون نبتة الآن التي عرفت، وهناك عدد كبير جدا من النباتات على الأرض غير معلومة لوقتنا الحاضر. فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه أي من هذا النبات خضرا بداية الثمرة، نخرج منه حبا متراكبا، حب يركب بعضه بعضا مصفوف كما المشاهد في سنابل القمح وسنابل الأرز وكيزان الذرة، حبا متراكبا. ومن النخل من طلعها قنوان دانية، كذلك من النخل يخرج الله تبارك وتعالى لها قنوان. القنو يعني هو العذق بما فيه الشماريخ والعرجون والثمرة. دانية قريبة تناول. وجنات من أعناب، يعني أخرج الله تبارك وتعالى من ماء المطر النازل الذي ينزله من السماء جنات، جمع جنة بساتين، من أعناب أنواع العنب المختلفة، كذلك الطعوم والأشكال والألوان. ثم والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. الزيتون والرمان قد مشتبه، يعني أنه في الشكل الخارجي من حيث الشجرة ومن حيث أوراقها حتى من حيث زهورها قد تكون تشبه بعضها بعضا، ولكنه غير متشابه. في خصائص الثمار، فإن هذه الرمان تجد هذا حامض وهذا حلو وهذا حامض حلو، وهذه مختلفة كذلك درجات اللون بعضها مع بعض في داخل يعني حب الرمان. كذلك الزيتون قد تشتبه شجرة زيتون بهذه الشجرة، لكن يختلف عند عند الثمار مختلفة تماما، فيه اختلاف كبير بين زيتون وزيتون. قال جل وعلا: انظروا إلى ثمره إذا أثمر. جمال الثمرة عندما تبدأ طلوعها وينعه،
اليانع يعني الذي قد صح وزكى وملأته النضارة والخضرة. انظروا إلى ينع وكذلك رقته، فإنه يكون غض طري يانع عند بدء يعني ظهور الثمرة. انظروا إلى ثمره إذا أثمر، عندما يبدأ أول الثمرة، وينعه أنه يعني رقته ونضرته في أول الثمرة. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. إن في ذلكم، في كل هذا الخلق اللي هو النبات المتعدد على هذا النحو والمختلف الأشكال والألوان والخصائص فيما بعد، لآيات، أكثر من آية لقوم يؤمنون، لكن لأهل الإيمان آية على قدرة الله تبارك وتعالى في أن يخرج من هذه الأرض هذه الأزواج من النبات ذات البهجة. فما هذه القدرة؟ الرحمة بعباده سبحانه وتعالى، أنه رزقهم هذا الرزق يعني الواسع المتعدد الألوان والأشكال، ليكون في هذا كثير من التنوع والتفكه لهم. كذلك كل هذا يعني مواسمه وأوقاته، هذا أمر عظيم جدا. كذلك تعدد المنافع الهائلة، من ثمرة يخرج منها زيت، ثمرة بعصيرها، ثمرة بادخارها، أمر عظيم من الرزق الذي يعني خلقه الله تبارك وتعالى على هذا النحو. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون، لكن لأهل الإيمان يصدقون ويعلمون أن هذه آيات الرب تبارك وتعالى وهذا خلقه. هذه بعد هذا البيان من صفات الله تبارك وتعالى، بدءا بقوله إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. كيف تقلبون وتعبدون غيره وتذهبون إلى سواه؟ فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم، وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون، وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون، وهو الذي أنزل من السماء ماء، إلى آخر الآية. هذا كله خلق الرب وفعله سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك يأتي المقارنة بما يعبد من دون الله تبارك وتعالى، فقال جل وعلا وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. انظر ظلم الإنسان الكافر المشرك، كيف ينصرف عن الرب الإله خالق هذا الخلق بهذا الإبداع وما فيه من هذه الآيات، وينصرف فيقوم يجعل لله تبارك وتعالى الجن، يجعلهم شركاء لله تبارك وتعالى في الخلق في الحق، فيصرف من هذا الذي يعني خلقه الله تبارك وتعالى ويقربه قربان لهذه الشياطين. يعتقد بأن هؤلاء الجن هم شركاء لله تبارك وتعالى، فإن العرب كانت تعتقد بأن الله قد تزوج بالجن وولد له الملائكة، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وجعلوا لله شركاء الجن، يعني الجن يجعلوهم شركاء لله تبارك وتعالى وخلقهم، والحال أن الله تبارك وتعالى خالقهم، ليسوا شركاء له سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. خرقوا له، نسبوا لله تبارك وتعالى وسمى الله نسبتهم هذه البنين والبنات أنه خرق، لأن هذا أمر يعني لا يقوله إلا أخرق، فاقد العقل، فاقد الفهم. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، خرقوا لله عز وجل بنين وبنات. بنين مثل ما قال يعني النصارى إن عيسى إله من إله وابن الله البكر وابنه بكره الذي أحبه من كل قلبه وليه.
فكيف يكون لله ولد سبحانه وتعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وبنات كلام العرب، فإن العرب زعموا أن الملائكة بنات الله تبارك وتعالى، أن الله تزوج بالجن وولد له الملائكة، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، بالجهل والتقول على الله تبارك وتعالى والكذب والافتراء. قال جل وعلا سبحانه وتعالى عما يصفون، سبحانه تنزيها له سبحانه وتعالى. التسبيح التنزيه والإبعاد، يعني أن الله تبارك وتعالى منزه بعيد عن هذا الوصف يعني الخبيث الذي يصفونه لله تبارك وتعالى بأنه يتزوج وأنه يولد له، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. سبحانه وتعالى، تعالى الرب تبارك وتعالى مكانا ومقاما عن أن يكون على هذا النحو الذي يصفه به هؤلاء المجرمون الكاذبون على الله تبارك وتعالى. سبحانه وتعالى عما يصفون، وصفهم هذا يعني وصفهم الرب تبارك وتعالى بهذه الصفات التي هي من صفات المخلوقين الذي تعالى الله تبارك وتعالى عن صفات النقص. والله تبارك وتعالى هو الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء سبحانه وتعالى. كيف يكون لهذا الإله خالق السماوات والأرض الملك الذي لا ملك غيره سبحانه وتعالى أن يكون بهذا الوصف الذي يصف به هؤلاء المجرمون؟ سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض. بديع السماوات والأرض، الإبداع هو الخلق على غير مثال، فالله تبارك وتعالى خلق السماوات والأرض على غير مثال سابق، يعني لم يكن هذا المثال موجود والله تبارك وتعالى نقله تعالى الله عن ذلك، بل هو خلق أبرز السماوات والأرض يعني من العدم إلى الوجود بغير مثال سابق، هو الذي أبدعها ونظمها ورتبها على هذا النحو البديع الذي به كانت سبحانه وتعالى. بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. أن كيف يكون لله ولد؟ كما يقول النصارى في عيسى، واليهود في العزير، ومشرك العرب في الملائكة، أن يكون له ولد يولد له ولم تكن له صاحبة. ليس لله صاحبة يعني زوجة، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك، فهو الفرد الصمد سبحانه وتعالى. ولم تكن له صاحبة زوجة، وخلق كل شيء خلقه الله، فكل ما سوى الله فهو مخلوق، ملائكة، الجن، الإنس، عيسى، العزير، بشر، الأرض، السماوات، كل ما سوى الله فهو من خلق الله، أبرزه من العدم سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا عن عيسى إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. فكل ما سواه خلقه سبحانه وتعالى، وليس منها شيء ولده أو منه سبحانه وتعالى، فلم ينفصل عن الله شيء، وليس له جزء سبحانه وتعالى، سبحان من لا جزء له سبحانه وتعالى، وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. فمع خلقه لكل شيء لا يغيب عنه من هذه المخلوقات شيء، هو بكل شيء عليم. ليس علم يعني لفترة محدودة من الزمان علمه يوم خلقه ثم نسيه بعد ذلك، لا، وإنما علم دائم كامل، علم إحاطة في كل وقت وكل لحظة، قبل أن يخلقه وبعد أن يخلقه وإلى زمانه المستقبل، ومحصي لكل عمل يقع من كل مخلوق، سواء كان مخلوقا مريدا كالإنسان يفعل بإرادة، أو مخلوقا لا إرادة له في الظاهر كالحجر والشجر والنهر والقطر، كل شيء
قد علمه الله تبارك وتعالى وعلم حركته، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، فسقوط الورقة تسقط بعلم الله تبارك وتعالى. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. بل هو مع كل أحد في كل همسة من همسات لسانه، وفي كل خطرة من خطرات قلبه. وكم يمر على القلب من خطرات. لو أن إنسانا ذهب ليسجل ما يخطر بباله كل يوم لأخرج مجلدات في اليوم الواحد. خواطرك، انظر خواطرك، ما يرد على قلبك في الليل والنهار من أحاديث ما يسميه الناس يعني أحلام اليقظة، ما تتمناه، ما تريده، صراعك مع هذا، خصومتك مع هذا، كلها بقلبك. تصارع هذا وتخاصم هذا وتحب هذا وتتمنى هذا ولا تتمنى هذا، ويخطر ببالك هذا ويخطر ببالك. فالقلب من التقلب، القلب متقلب دائما ويفكر دائما، وترد عليه خواطر هائلة جدا. كل هذا مدون محسوب، علمه الله تبارك وتعالى. فالله عليم بذات الصدور. كل هذه الخطرات ليس لمخلوق واحد وإنسان واحد في الوجود، ولكن لكل هذه المخلوقات الموجودات أحصاها الله تبارك وتعالى، أحصاها الله تبارك وتعالى إحصاء. ويذكر ويعلم الله تبارك وتعالى كل إنسان بما مر عليه. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. فالله خلق كل شيء من خلقه، وهو بكل شيء عليم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. ذلكم المشار إليه هنا تعريف الله تبارك، ما عرفنا الله تبارك وتعالى بنفسه بدءا من قوله سبحانه وتعالى: إن الله فالق الحب والنوى، إلى هذا ففاعل هذه الأفعال كلها هذا الخالق المتصف بهذه الصفات. ذلكم، وبالإشارة إلى البعيد تعظيما للرب تبارك وتعالى. ذلكم الله ربكم مالككم خالقكم تولي شؤونكم، ما لكم رب غيره سيدكم، فهو السيد الإله المطاع الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. وين تروحوا؟ ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو. لا إله إلا هو على الحقيقة، لا إله يستحق أن يكون إلها، والإله والمعبود لا إله إلا هو حقيقة. إذن كل ما تنسب من ينسب له الإله الألوهية غير الله فباطل، فلا إله إلا هو على الحقيقة. وأما غيره فادعاء وكذب وزور. فالشمس سميتوها الإلهة، لكن هي ليست إله، أنتم سميتموها هذا. واللات إله، والعزى إله، وهبل إله، وعيسى إله، والعزير إله، والشجر إله، والبقر عند أناس إله. وهذه ما من شيء من هذه الأشياء إلا وجد من يعبده من البشر. فالبشر ضلالهم في هذا الباب لا حد له. فالبشر عبدوا كل شيء، يعني وقع الضلال من المشركين حتى عبدوا كل شيء، عبدوا الشمس والقمر والهواء والريح والملائكة والجن والإنس والبحر والشجر والثمار، إلى أن عبدوا حتى يعني الأعضاء الخسيسة من الإنسان، عورات الإنسان، عورة الرجل وعورة المرأة، وجد لها من البشر من يعبدها، وجد من البشر من يعبد الحيات والثعابين والقرود. فهذه الضلال في هذا الباب لا حد له. وكل هذه سموها آلهة، يعني أنها تعبد من دون الله تبارك وتعالى. كل إله ما يعبد من دون الله، فكل ما يعبد فهذا إله. الذي يؤله بمعنى أنه يقصد ويعبد ويطلب منه ويخاف منه ويرجى وينسب له النزاهة، هذا إله. كما قال المشركون: جعل الآلهة إلها باطلا، جعل الآلهة إلها واحدا، هذا لشيء عجاب.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. شو هذا الذي من لا هذا الذي سيصبر عليه؟ اللات والعزى ومناه، هذه آلهتهم التي أمروا أن يصبروا عليها وأنها آلهة حق. فالله لا إله إلا هو، لا إله على الحقيقة، يعني يستحق أن يسمى إلها إلا هو سبحانه وتعالى، خالق كل شيء. فهذا أخص صفات الإله بأنه خالق كل شيء. إذن كل ما سواه مخلوق، حتى هذه الآلهة الباطلة هي مخلوقة من الله تبارك وتعالى، ويخلقها أحيانا من يعبدها. هو الإنسان بيصنع التمثال، ولذلك قال إبراهيم لقومه والله خلقكم وما تعملون. هذه الآلهة التي تعملونها أنتم الله هو خالقكم وخالق ما تعملون، خالق ما تعملون ذاتا وخالق ما تعملون في النهاية، لأنه هو الذي خلقكم. فإذا خلقكم خلقه سبحانه وتعالى، ولا تقدرون أن تخلقوا إلا بأمره ومشيئته سبحانه وتعالى. فالله تبارك وتعالى خالق كل شيء، لا خالق إلا الله سبحانه وتعالى. إذن فاعبدوه. ما دام أنه هو المتصف بهذه الصفات، إذن هو الإله وحده سبحانه وتعالى. أمر منه سبحانه وتعالى وتوجيه العباد أن يعبدوه، إذ هو وحده الذي يستحق العبادة. ثم قال جل وعلا وهو على كل شيء وكيل، يعني خلق وتصريف. وهو على كل شيء وكيل يعني أنه المتوكل بكل شيء، والوكيل بالشيء هو القائم به. أقول هذا موكل بهذا الأمر، يعني هو المتصرف فيه والقائم به. فالله على كل شيء وكيل يعني أنه هو القائم بكل شيء المتصرف في كل شيء، وليس وكيل بمعنى أنه هناك من وكل الرب فيه وفوض الأمر يعني منه إلى الله. لا، الله تبارك وتعالى متوكل به بمعنى أنه هو المتصرف فيه سبحانه وتعالى. فالله على كل شيء وكيل، المتصرف بكل شيء. وهذان الطرفان يعني طرفي الملك للرب تبارك وتعالى، الخلق ثم لم يترك خلقه سبحانه وتعالى ويوكل به غيره، بل تولاه سبحانه وتعالى. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وهنا قال لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. فالله سبحانه وتعالى هو المتوكل بكل شيء، بالشمس، بالقمر، بالسماوات، بالأرض، بكل العالمين، الملائكة، الجن والإنس. الله تبارك وتعالى يملك تصريفهم، فلا يتصرف مخلوق من كل هذه المخلوقات أي تصرف إلا بأمره الكون القدري، حتى الضحك والبكاء. وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه أغنى وأقنى. فالغنى منه والقنية منه، اقتنيت سيارة، بيتا، كلها منه سبحانه. وأنه أغنى وأقنى، وأنه رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غش، فبأي آلاء ربك تتمارى. الفعل كله له سبحانه وتعالى، فلا خالق إلا هو ولا متصرف إلا هو سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا من صفاته لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. هذا الإشارة إلى الله، ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. لا تدركه، لا تحيط به سبحانه وتعالى، لا يمكن أن يدركه بصر فيحيط به سبحانه وتعالى ويراه، يعني يرى الله تبارك وتعالى كما ترى هذه المخلوقات، بل الله تبارك وتعالى أعظم وأجل أن تدركه الأبصار. وليس الإدراك بمعنى اللحوق هنا، وذلك أن الله تبارك وتعالى لا شك أن أهل الإيمان يرونه في الآخرة سبحانه وتعالى، فإنه يرى
كما جاء في الحديث أن الصحابة سألوا النبي صلوات الله وسلامه عليه فقالوا له: يا رسول الله، هل نرى ربنا يوم القيامة؟ فقال لهم: هل تضامون في رؤية القمر ليس دونه سحاب أو حجاب؟ أو هل تضارون من الزحام والضر يعني في رؤية الشمس ليس دونها حجاب أو سحاب؟ ثم قال لهم النبي: إنكم سترون ربكم كذلك. سترون ربكم يعني كما ترون الشمس والقمر، كل في الجنة في مكانه دون زحام ودون يعني تضاد. وقد قال تبارك وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. تنظر الرب تبارك وتعالى، وهنا النظر يعني أثبت الله تبارك وتعالى وذكر النظر للوجوه. وقول الله تبارك وتعالى: الذين أحسنوا الحسنى الجنة وزيادة. قال مفسرون من السلف: الزيادة النظر إلى وجه الله تبارك وتعالى. ولا شك أن الرؤية ممكنة، لكنها في الآخرة. أما في الدنيا فإن الله تبارك وتعالى يعني محتجب عن خلقه سبحانه وتعالى، وأخبر أن أحدا من خلقه لا يراه في الدنيا، كما قال الله تبارك وتعالى لموسى لما طلب أن يراه قال: رب أرني أنظر إليك. فقال له الله عز وجل: لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا. فلما أفاق قال: سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال: يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. هذا اخترتك هذا وفضلتك بهذا، بالرسالات المرسل إليك وبكلامي أنه سمع كلام الله، فخذ ما أتيتك، يعني لا تطلب المزيد وكن من الشاكرين. ولا شك أن نفي أن يكون الله تبارك وتعالى يرى هو من الكذب على الله تبارك وتعالى. فإن الذين قالوا بأن الله لا يرى وأن من صفاته ألا يرى إنما أولا يكذبون الله، يكذبون الرسل، يجهلون مثل موسى الذي قال: ربي أرني أنظر إليك. لو كان الله تبارك وتعالى من صفاته أنه لا يرى لكان طلب موسى الرؤية. يعتبر هذا من المحال ومن أجهل الجهل من رسول يعلم أن من صفة الله تبارك وتعالى أنه لا يرى، وكيف يديه. وكذلك سؤال الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي ذر أنه قال للنبي: هل رأيت ربك؟ يعني وذلك في المعراج. فقال النبي: نور أنا أراه. فلو كان الله من صفته سبحانه وتعالى أنه لا يرى لكان سؤال أبي ذر سؤال جهل، وكان النبي زجره عن هذا السؤال وقال له: كيف تسأل يعني هذا السؤال؟ إن الله من شأنه أن لا يرى. فتعالى الله تبارك وتعالى يعني عما يقول الجاهلون علوا كبيرا. بل الله تبارك وتعالى من صفته سبحانه وتعالى أنه لا يرى، ولكن رؤيا الله تبارك وتعالى إنما هي منة عظيمة وكرامة. شاء الله تبارك وتعالى ألا تكون لأحد في هذه الدنيا، كما قال النبي: واعلموا أنكم لن تروا ربكم حتى تموتوا. فيقول إنه حتى تموتوا يعني لا رؤية لله تبارك وتعالى. إذن معنى هذا أنه بعد يعني الموت ستكون الرؤية لأهل الجنة كما ثبت في دين. فقول الله: لا تدركه الأبصار فسر هنا في ضوء هذه الآيات والأحاديث على أنه لا تدركه بمعنى ما ليس المعنى لا تلحقه، وإنما لا تحيط به. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، هو محيط بالأبصار كلها، لا يخفى عنه شيء سبحانه وتعالى، وهو على كل وهو اللطيف الخبير. اللطيف بمعنى سبحانه وتعالى اللطف هنا بعباده لطف يعني لطف ذات ولطف مقادير. فهو الله تبارك وتعالى لطيف، فإنهم مع يعني غاية يعني وضوح الرب تبارك وتعالى إنه إلا أن يعني خلقه لا يرونه، فإن حجابه قد حجبهم عنه سبحانه وتعالى، معتزا بكبريائه وعظمته سبحانه وتعالى، كما قال النبي: حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه سمعه وبصره. وهو الخبير بعباده سبحانه وتعالى. فمع أنه الرب الإله الظاهر فوق كل شيء إلا أن علمه بكل دقيق وصغير من خلقه سبحانه وتعالى. نقف إن شاء الله عند هذه الآية، ولها إن شاء الله مزيد إن شاء الله
يعني نأتي إلى مزيد من التفسير والبيان في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.